ام من حجية؟ ام عادل. ام عادل ويانا، ام عادل، حياك الله. والله الله شاهد كل شيء. شوف. تعال بابا. شوف حالي شلون، بنات عباس لا اشيل ولا هاي، الله شاهد، بس هاي اسمها طحين ب50، كيس الطحين. جميل. الله شاهد، والنخاله هم ب50. لا، كيس الطحين ب50؟ ها؟ كيس الطحين ب50، هي ياكلون طحين؟ إيه، ها شلون، خل نخبط الهن. خبطينا وين نخاله؟ اي وين نخاله نخبط الهن لك يوم. الحكومة ليش ما تعطي؟ ما أدري، انا ادري غير هم. صدق ما تدري ام عادل، شنو بالبرلمان؟ يا اخي ما ادري انا ولا ادري. إيه، شنو الحكومة؟ هي ام عادل تدري هسه الحكومة وين صارت وين اجت؟ والله شوف تبدل ما ها؟ اي والله الحالة، شوف. عادل رئيس الوزراء عندها ذاك الشفج، والبرلمان عندها الحوقه، ما عندها. الله شاهد، قاطحن الجوع بنات ابو هي فاضل. حقيقة. قاطحن الجوع، الله شاهد، والله فصلني ذاك اليوم يقول قال حاليا فاصل بالحوق. ارجع بابا. وحك هذا بختكم. حوليه فاطسه؟ اي، وحك هذا سيد كام دين فضيلي. ها. زين. بدحتك. ام عادل. ها. هم تتغيرين، تضوجين عليهن؟ اي. تتغيرين عليهن؟ والله شلون ما ضوج، والله ابو واشة وابكي عليه، والله شاهد ما اشوف كل شيء ما عتد هذا انا معالي كل شيء ما بيه، والله شاهد معالي مكنوس كنس، هذا الشيء فاك بيته ب7000 صغيرو، وين راحت البادي؟ زين ام عادل. نعم. اذا اجوا وقالوا لك ام عادل اخذ غراضك وشيلي، وين ترحين؟ وين اشيله؟ شقل وين اشيله؟ وين اشيله؟ غير تقوم نتباشى ونقوم، وين نمشي؟ الله شاهد.